كوكب المريخ هو رابع أبعد كوكب عن الشمس بعد عطارد والزهرة والأرض، والتسمية الأشهر ليه هي الكوكب الأحمر، وده راجع للون البرتقالي المايل للأحمر. والسبب في اللون ده هو الصدى الناتج عن أكاسيد الحديد المنتشرة بشكل كبير في صخوره وتربته، وكمان على هيئة غبار في الجو بتاعه. اهلا بيكم، انا كابتن ماجد، ودي الحلقه الثانيه في سلسله حلقات اكتشاف كواكب المجموعه الشمسيه. وكنا اتكلمنا في الحلقه الاولى عن كوكب بلوتو وبعثه نيو هورايزونز، هتلاقوها في وصف الفيديو. والحلقه ده هنتكلم عن استكشاف المريخ. بس قبل ما نبدا ما تنسوش اللايك. يلا بينا. مش معروف بالظبط مين أول واحد اكتشف كوكب المريخ، لكنه على الأقل كان معروف من أكتر من 4000 سنة، وده لأنه من ضمن الكواكب الخمسة اللي ممكن تشوفها بعينك المجردة، واللي هم عطارد والزهرة والمريخ والمشتري وزحل. ده غير أن علماء الفلك عند المصريين القدماء رسموا المسار بتاعه. كوكب المريخ من الكواكب الصخرية، وهو تاني أصغر كواكب النظام الشمسي بعد عطارد، فحجمه تقريبا نص حجم الأرض ومساحته ربع مساحة الأرض، لكنه بقى بيتشابه مع الأرض في التركيب وفي امتلاكه لفصول السنة الأربعة، وبرضه في تغطية الجليد لقطبيه الجنوبي والشمالي، وده لأن فترة وميل الدوران للكوكبين متشابهين بشكل كبير جدا. بعض العلماء بيعتقدوا ان كوكب المريخ كان بيحتوي على المية في الحالة السائلة على الأقل من 3 مليار و800 مليون سنة، وده بسبب اكتشافهم قيعان البحيرات الجافة وشبكات الأنهار. وده معناه ان الغلاف الجوي للمريخ كان زمان كثيف، وكان قادر انه يحافظ على درجة الحرارة المناسبة اللي بتسمح للمية تفضل في حالتها السائلة وتملى سطح الكوكب بالكامل. وده خلى احتمال وجود حياة على كوكب المريخ هو احتمال وارد على الأقل نظريا. والسبب اللي بيمنع وجود مية سائلة على سطح المريخ هو الضغط الجوي المنخفض، واللي بيقل عن 1% من ضغط الأرض. وطبعا بيكون في علاقة بين الضغط وحالة المية سواء كانت سائلة أو صلبة أو بخارية، وكل لما الضغط بيقل كل لما درجة الحرارة اللي بتتحول عندها المية من حالة لحالة بتقل برضه. لكن أحيانا في بعض الارتفاعات لفترات قصيرة بيبقى باين إن القمم الجليدية القطبية بتحتوي على كمية كبيرة من المية. طبعا مش معنى ان سطح المريخ ما فيهوش ميه سائله ان ما فيهوش اي شكل تاني من اشكال الميه، فكميه الجليد في القطب الجنوبي مثلا من الكوكب لو دابت هتكون كفايه انها تغطي سطح الكوكب كله وبعمق 11 متر كمان. نتكلم بقى عن هواء المريخ. هواء المريخ بيتكون من 95% ثاني اكسيد كربون و3% نيتروجين و1.6% ارجون وجزء بسيط جدا من الاكسجين والميه، ومتوسط درجه حراره سطحه بتوصل ل 62 درجه مئويه تحت الصفر. بدأ الاهتمام باكتشاف كوكب المريخ في ستينيات القرن اللي فات، وبدأت من وقتها أمريكا والاتحاد الأوروبي وروسيا والهند في إرسال البعثات الفضائية لاكتشاف الكوكب والتجول فيه، وبعتوا ليه روبوتات أكتر من أي كوكب تاني. وصل عدد البعثات من 1960 حوالي 45 بعثة، فشل منها 26، منها اللي فشل يطلع من الأرض أصلا، ومنها اللي اتحرق في الطريق، ومنها اللي اتحطم على سطح كوكب المريخ، وجزء منها توقف تماما في طريقه للكوكب، والبعض منها فشل إنه يلاقي مدار الكوكب اصلا. من ابرز الرحلات اللي نجحت لكوكب المريخ كانت رحله مارينار 4 التابعه لوكاله ناسا، ودي من اول المهمات الناجحه في وصولها للمريخ والتحليق حواليه، وتم اطلاقها سنه 1964. وطبعا المركبه انسايت اللي هبطت على سطح المريخ سنه 2018 وما زالت لحد دلوقتي هناك، وهي تامن مركبه فضائيه توصل لسطح المريخ، واستغرقت عملية هبوطها حوالي 6 دقايق عشان تتجاوز الغلاف الجوي للمريخ، وبتتركز مهمتها في حفر سطح الكوكب، وده علشان تساعد العلماء في التوصل للتركيب الكيميائي للكوكب. ودلوقتي هنتكلم عن واحدة من أهم بعثات ناسا وأكثرها طموح، وهي المركبة كوريوسيتي اللي هبطت على المريخ سنة 2012، وليها مهمتين أساسيتين. الأولى هي معرفة إذا كان المريخ على حياة ولا لأ، والتانية معرفة معلومات أكتر عن بيئة الكوكب. المركبة دي موصلتش سطح المريخ غير بعد سلسلة هبوط معقدة جدا أطلقت عليها ناسا 7 دقايق من الرعب. في البداية قبل إطلاق المركبة بسبب وزنها الكبير اقترحت ناسا طريقة غير معتادة لهبوط المركبة عن طريق سلسلة مناورات معقدة بدرجة كبيرة. فأول ما تدخل المركبة للغلاف الجوي بتتفتح مظلة علشان تبطأ من سرعتها، بعدها بيتفك الجزء السفلي من درع المركبة الواقي من الحرارة وبينزل على سطح المريخ علشان يشتغل كرادار بيحدد ارتفاع المركبة. المظلة المستخدمة دي تقدر تقلل سرعة المركبة لحد
بتعدي 200 ميل في الساعة، وده طبعا لسه أسرع بكتير من السرعة المناسبة للهبوط. ولحل المشكلة دي صمم المهندسين طريقة يقطعوا بيها المظلة، وبعدين يستخدموا نفاثات دفع من تحت تقلل من سرعة نزولها لحوالي 1.5 ميل في الساعة. هتقولي طب ايه لازمة المظلة طالما هيقطعوها في الآخر؟ دلوقتي بعد ما المركبة تدخل الغلاف الجوي بتاع الكوكب هتسقط سقوط حر بسرعة ضخمة جدا، وعشان بيستخدموا نفاثات الدفع على طول بيحتاجوا طاقة ضخمة جدا ووقت طويل عشان توصل المركبة لسرعتها المطلوبة. عشان كده استخدموا المظلة في الأول عشان تبطأ من السرعة المهولة دي بشكل مفاجئ في وقت قليل ومن غير طاقة. المركبة كوريوسيتي حجمها كان ضخم بالمقارنة مع باقي المركبات اللي في العادي بيتم إرسالها في البعثات اللي زي دي تقريبا في حجم عربية دفع رباعي، وبيوصل وزنها ل 900 كيلو جرام، وقطر عجلاتها ل 20 بوصة. وبتستمد المركبة طاقتها من مولد نووي بينتج كهرباء من التحلل الإشعاعي لعنصر البلوتونيوم، غير إنها متجهزة بأجهزة استشعار للطقس وقياس لمدة الإشعاع على سطح الكوكب، وأدوات بتكشف وجود الهيدروجين، والعنصر ده واحد من العنصرين المكونين للمياه. وطبعا المركبة حللت الصخور بواسطة الأشعة تحت الحمراء علشان العلماء يقدروا يعرفوا التركيب الكيميائي لتربة الكوكب، وكل ده طبعا في محاولة منهم لفهم طبيعة المريخ. ما زال بحث البشر عن وجود حياة خارج كوكب الأرض مستمر، اعتقادا منهم إن في يوم من الأيام لو تم تدمير كوكب الأرض بأي شيء، حرب نووية بقى أو وباء أو حتى غزو فضائي، يحاولوا إنهم ينجوا من الكارثة. في نهاية الحلقة لو عجبتكم ما تنسوش اللايك. سلام.